20. شنو هذا الويانه؟ تمساح. هذا ويانا تمساح، وهذا حلق التمساح. قلنا التمساح ايمن ياكل؟ الاشياء الكبيرة. اذا حلق التمساح ياكل الاشياء الكبيرة، وعلى من يزعل؟ على الاشياء الصغيرة. واذا كانت الاشياء متساوية شو يسوي التمساح؟ حلقة ما يقبل ياكل اي شيء. هسه راح نشوف المسابقة بين الابطال، وعندنا هذا التمساح صديقنا، راح نشوف من راح ياكل من عندكم. يلا نبدي؟ مستعدين؟